السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون استكمال للمربع بتاعنا. في الفيديو الاول شرحنا مع بعض طريقة تكوين الوردة الدائرية. في الفيديو التاني كان طريقة تكوين مربع حول الوردة الدائرية، يعني ازاي نكون مربع من شيء دائري. الفيديو النهاردة ان شاء الله هيكون طريقة تشبيك الوحدات دي مع بعضها لتكوين مفرش كبير، سواء بقى مفرش مستطيل او مفرش مربع او زي ما انتم حابين، طبعا للسفرة للترابيزة، ايا كان طبعا الغرض منهم. طريقة التشبيك سهلة جدا وبسيطة. احنا طبعا اخر حاجة عملناها في الفيديو اللي فات كانت ان احنا وصلنا لنهاية الراوند بتاعنا، زي طبعا ما احنا شفنا في الفيديو الخاص بالتكوين المربع. بعد ما اشتغلت 3 سلاسل هاجي هنا هعد 1 2 تالت سلسلة هدخل وهقفل بغرزة منزلق. كده بيكون انتهى معايا المربع دوت. بعد كده بسيب مسافة من الخيط وببدأ اقص، والخيط اللي باقي عندي بسحبه من على الابرة بالشكل ده، وببتدي واحدة واحدة. اما انت تشتغلي ان انت تنضفيه بابرة التنظيف، او ان انت تسحبيه مرة من هنا ومرة من هنا وتخفيه تحت حرف الفي لكل الغرز بتاعتك، لغاية طبعا ما تتخلصي منه خالص. مش هطول عليكم طبعا، انا مجرد بس شفنا مع بعض. طيب احنا هنا في المربع ده اشتغلت سطرين، وده نهاية السطر التاني بتاعي زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت ال5 سلاسل هاجي هنا هعد 1 2 3 تالت سلسلة وبقفل بغرزة منزلق بالشكل ده. كده انتهى السطر التاني معايا. طيب تعالوا نرتفع للسطر التالت او راوند رقم 3. بسم الله كده 1 2 3، وهنعتبره اول عمود بلفة موجود معايا فوق اول عمود. اتبقى لي كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6، بالاضافة طبعا لاننا فوق الثلاث سلاسل بنشتغل كمان 3. يبقى انا عندي كده ده هعتبره 1 فوق العمود رقم 2، كده 2 3 4 5 6 7. كده عملنا السبعة طبعا اللي احنا ارتفعنا ولقيناهم مباشرة. داخل الثلاث سلاسل هكمل 3 عمود بلفة كمان، كده 1 وهعتبره رقم 8 2 وهيكون رقم 9 3 وهيكون رقم 10 معي. طيب هنا كنا بنرتفع كام سلسلة؟ المفروض اني هبتدي اشبك في المربع التاني اللي قصادي ده. انا كده كنت برتفع كام؟ كنت برتفع 3 سلسلة، هرتفع منهم 2 1 2، والمفروض ان انا هشبك فين؟ هشبك في الزاوية دي. يعني المفروض ان انا هنا هشبك خلاص في اول زاوية قدام مني هنا، اللي هي طبعا للوحدة المقابلة للوحدة بتاعتي. بعد ما اشتغلت السلسلتين هسحب الخيط بتاعي كده شوية صغيرين، وهجيب الوحدة التانية هدخل من تحت السلاسل، هسحب الوحدة دي او الحلقة دي من هنا من تحتهم، وهرتفع سلسلة واحدة بس. تاني بكرر، ارجع تاني. انا هنا معايا حلقة، بعد ما ارتفعت سلسلتين هجيب الوحدة بتاعتي من تحت الثلاث سلاسل، هدخل هسحب الحلقة دي من تحتهم وهرتفع سلسلة بالشكل ده. انا شبكت الجزء ده. مفروض ان انا هنا بقى اروح اكمل شغلي الناحية دي. هنا بعد ما اشتغلت الثلاث اعمدة، مفروض ان انا بعد ما باخد 3 سلاسل بشتغل كمان 3 اعمدة فوق الفراغ هو كده 1 2 3. ارجع تاني هيقابلني بقى ال7 غرزة عمود بلفة، هشتغل فوقيهم 7 زيهم. 1 2 3
4 5 6 اخر عمود عندي وهو رقم 7. زي ما احنا شايفين هنا كنا بناخد كام سلسلة؟ كنت باخد 3 سلاسل وبعد كده انزل هنا اعمل غرزة حشو. طيب هناخد سلسلتين من التلاتة، 1 2، وهخلي الحلقة بتاعتي كده زي ما هي. مفروض المكان اللي هاجي اشبك بيه فين؟ المفروض ان انا هشبك هنا في المكان ده. اوكي، هاجي بقى هرفع المكان ده كده، وهاجي من تحت هنا هسحب الحلقة دي من تحته، والسلسلة التالتة هرتفعها بالشكل ده، وارجع في المكان ده. انا عندي هنا طبعا السلاسل الخمسة، هاجي في المنتصف هنا وهقفل بغرزة حشو. اصبح احنا كده شبكنا المكان الاول وشبكنا المكان اللي هو طبعا عند الثلاث سلاسل. هرجع، المفروض ان انا ارتفع كمان 5 سلسلة، هرتفع منهم 3، 1 2 3، وهسيب الحلقة بتاعتي. والمفروض ان انا اشبكهم فين؟ عندي هنا بصوا، عندي مكان 5 غرزة سلسلة، مفروض ان انا هشبك هنا. اذا هدخل من تحت هنا اهو، هرفع بقى الشغل تاني، هدخل من هنا وهسحب الحلقة دي معايا من تحت السلاسل، وبعد كده ارتفع سلسلتين اللي كانوا باقيين كده، 1 2. وهتروحي فين يا رندا؟ هروح، شايفين السلاسل اللي هي طبعا بتاعتي ال5 دي، هاجي من تحت كده وهعمل غرزة حشو. ارجع تاني، كان المفروض ارتفع في المرحلة اللي جاية 3 سلاسل، هرتفع 1 2، وهاجي في الاتجاه التاني اهو، اتبقالي ال3 سلاسل دول، هاجي من تحتهم هدخل واسحب الخيط بتاعي من تحت كده، وهقفل السلسلة الاخيرة رقم 3، وهروح مباشرة واشتغل بقى ايه؟ الاعمدة ال7 بتوعي اللي في الاتجاه التاني ده. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصنا ال7 اتبقلنا ايه؟ اتبقلنا المكان اللي فيه ال3 سلاسل، هشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. وبعد كده المفروض ان احنا نعمل ايه؟ نشبك بقى الجزئية الاخيرة اللي هي هتكون عندي الزاوية ايه التانية دي. احنا طبعا شبكنا الزاوية دي مع الزاوية دي، شبكنا المكان اللي فيه السلاسل، المفروض نشبك اخر حاجة عندي هتكون الزاوية المقابلة ليا هنا. طيب انا عشان اشتغل بشتغل كام سلسلة؟ 3، برتفع منهم دلوقتي 2، 1 2، وهاجي بقى هنا هدخل من تحت السلاسل كده من قدام، واسحب تاني من تحتها الحلقة بتاعتي، وارتفع السلسلة المتبقية معايا. هرجع تاني في نفس الزاوية التانية دي بقى الاتجاه اللي على اليسار، هشتغل كمان 3 غرزة عمود بلفة كده. 1 2 3، وارجع اكمل على كل عمود بلفة من ال7 دول غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7، بشتغل فوقيهم 7 غرزة عمود بلفة زيهم بالظبط كده. 1 2 3 4 5 6 7.
كده نكون شبكنا الجزئية دي او الجانب المربع ده. شايفين المربع ده بالمربع ده بالشكل اللي احنا شايفينه، طريقة سهلة جدا وبسيطة. اما باقي المربع بتاعي فبكمله بنفس الطريقة طبعا اللي كنا بنشغل بيها مع بعض هنا. طيب يا رندا، انا لو عندي دلوقتي المربع ده وعندي مربع كمان فوق، اذا انا هشبك في المربع ده وارجع تاني اكرر واشبك في المربع اللي على اللي هو طبعا من فوق، والمربع اللي من هنا، والمربع طبعا اللي من هنا، وهكذا. وبالطريقة دي بنشبك بيها طريقة المفرش بتاعنا اللي هو مفرش الوردات اللي طبعا بنكون من حوله شكل مربع بطريقة سهلة جدا وبسيطة. نقدر اللي هي طبعا الخيوط الخاصة بالوردة تقدري تستخدمي فيها كل انواع الخيوط اللي عندك متبقية، يعني من بقايا الخيوط، سواء بقى خيوط قطن او صوف او اي نوع من الانواع. المهم ان هما بس يكونوا في النهاية سمك واحد، و يعني الابرة اللي هتستخدميها ليهم كلهم تكون بحجم واحد وسمك واحد. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة، وبكده نكون ختمنا طبعا الحلقات الخاصة بمفرشنا اللي هو مفرش الوردات المربع. اتمنى يا رب ان الفكرة بتاعتي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.